وبركاته، ومرحبا بكم مرة واحدة أخرى. فيديو جديد هو أول فيديو اللي هو عبارة عن انترودكسيون à la programmation bureau. إذا في هاد الانترودكسيون هادي غادي نشوفوا جوج ديال المعاني جداد واللي مهمين بزاف في الدومين ديال لا بروغراماسيون اللي هما الغوريثم و بروغراماسيون او لا بروغرام. إذا قبل ما نبداو، لا بروغراماسيون بيرو هي الديفلوبمون ديال لي زابليكاسيون انفورماتيك. وملي كنهضروا على لي زابليكاسيون انفورماتيك يعني كنخدموا لا ماشين اللي هي لورديناتور بوغ ريزودر ان بروبليم، باش نحلوا واحد المشكل كيلكو سوا هذا لو بروبليم هذا، سواء كان اون ايكواسيون ماتيماتيك او لا مثلا الا بغينا نديرو واحد البروغرام سو فورم دو كالكولاتريس ou là un programme qui nous permet de gérer les fichiers ou là un autre programme qui nous permet de gérer des bases de données. إذن يكون عندنا un problème واللي غنديروا له لا سوليسيون باستخدام الاورديناتور. ناخذ مثال بسيط اللي هو 1 زائد 1. هذه سهله كتساوي 2، ما غاديش نحتاجوا لا ماشين لا والو، غادي نفكوها غير بدماغنا و سور بلاص. باغ كونطخ الا كانت عندك هذه العمليه هذه الثانيه، قلت لك صاوب لي هذه لوبيراسيون هذه، بطبيعة الحال تقدر تصاوبها مونتالمون، ولكن غدوز ان انسومبل ديتاب بوغ لا ريزودر. هاد لي زيتاب هادو اولا هاد المراحل هادو باش يمكن لك تصاوب هاد لوبيراسيون ولا هاد الملتيبليكاسيون. مثلا كنبداو بجوج وكنضربوها في هاد العدد الاول كامل، الريزولتا ديالها كنكتبوها من التحت وكندوزو عاوتاني للربعه نضربوها في داك العدد وهكا كنصاوبوا العمليه ديال الضرب. اذا هاد المجموعه د المراحل اللي دزنا منهم لونسومبل ديتاب نقدروا نسميوهم ان الغوريثم. اذا l'algorithme هو un ensemble d'étapes à suivre dans un ordre bien précis pour résoudre un problème. l'algorithme هو مجموعه ديال المراحل اللي خصنا ندوزو منهم في واحد الترتيب معين. ما يمكنلكش تسبق مرحله على مرحله، ما يمكنلكش تبدا مثلا بالجداء ديال 5 في هذه. ربما هنا ما يكونش مشكل، ولكن بزاف ديال لي بروبليم خصنا داك المراحل نتبعوهم في واحد الترتيب معين، وهذا هو الالغوريثم. سواء كنتي غادي تصاوب سوليسيون بيدك او لا كنتي غتخدم كالكولاتريس، الالغوريثم هو مجموعه المراحل اللي خصنا نتبعوهم. اذا الديفينيسيون ديال الالغوريثم، الا مشيتي تقلب في الديفينيسيون ديال الالغوريثم غادي تلقى باللي ان الالغوريثم est un automate déterministe pour. هذه سي اون ديفينيسيون لي تري سبيسيال للناس لي زانفورماتيسيان. حنا غادي نعطيو اون ديفينيسيون لي سامبل باش نفهموها كاملين. هي الالغوريثم هو ان انسومبل دانستركسيون بور ريزودر ان بروبليم، وما تنساش خصهم يكونوا في واحد الترتيب معين. هاد الانستركسيون، الكلمه ديال الانستركسيون ما تخلعناش، الكلمه ديال الانستركسيون هي نفسها الكلمه ديال ايتاب. اذا الالغوريثم هو مجموعه ديال لي زيتاب اللي غادي نتبعوهم باش نصاوبوا السوليسيون ديال واحد لو بروبليم. مزيان، اذا قلنا باللي عندنا ان بروبليم. دابا نديرو تلخيص لهذا الشيء اللي شفنا. بروبليم باش نلقاو لا سوليسيون ديال هذا لو بروبليم هذا خصنا ان الغوريثم كيلكو سوا لا سوليسيون، سواء كانت لا سوليسيون مونتالمون او لا اون يوتيليزون اون ماشين، سواء كنتي غتخدم غير دماغك او لا كنتي غتخدم كالكولاتريس او لا اورديناتور او لا شي حاجه. لا بروغراماسيون هي لو فيت ديال انك تخدم اون ماشين. اذا حنايا غنقلبوا على سوليسيون اون يوتيليزون لا ماشين اللي هي الاورديناتور او لا البيسي كيف ما بغيتي تسميه. اذا لا بروغراماسيون هي من كيكون عندي ان بروبليم وكنقلب له على الحل باستخدام الاورديناتور. قلنا كان عندنا الكلمه ديال الالغوريثم، دابا غادي يولي سميتو بروغرام. هذه كلمه كتخدم من كنكونوا كنهضروا على لانفورماتيك. اذا الا جينا نشوفوا définition ديال la programmation informatique. La programmation informatique ou un programme informatique est un ensemble d'opérations. والكلمه ديال opération هي نفسها الكلمه ديال instruction وهي الكلمه نفسها ديال étape. غير هي هذه المره هاد les opérations sont destinées à être exécutées par un ordinateur. اذا باش نلخصوا هاد الفيديو هذا اللي شفناه هاد الانترودكسيون هذه، عندي ان بروبليم خصني اون سوليسيون. عندي ان بروبليم كنقلب على سوليسيون اللي غادي نخدم فيها الاورديناتور. اذا انا محتاج لو بروغرام. قبل من البروغرام عندي الغوريثم. اذا لا بروغراماسيون هو traduction
ديال l'algorithme le programme. l'algorithme كيفهمو كيكون مكتوب بواحد اللغه كيفهمها الانسان. باغ كونطخ البروغرام كيكون مكتوب بواحد اللغه كيفهمها لورديناتور، وهذه هي لا بروغراماسيون. هذا الفيديو هذا غادي نتبعوا لكم فيديو واحد اخر اللي كنشرح فيه لي تيب دو بروغراماسيون، ومن بعد هاد جوج ديال لي فيديو غادي تلقاوهم في كاع لي فورماسيون اللي غادي ندير معكم ان شاء الله، سواء في لا بروغراماسيون اون لونغاج سي ولا لونغاج جافا ولا سي بلس بلس ولا دوطخ لونغاج. والله المستعان، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.